السلام عليكم ويا هلا فيكم بقناتي كبسة كوين. وصفتي اليوم وصفة مميزة بنكهتها ومتأكدة أنها راح تعجبكم، وهي وصفة اللحم بالطماطم ونكهة البرتقال. الوصفة سهلة ولذيذة وشتوية بالدرجة الأولى، فإذا عجبتكم شاركوها مع من تحبون، وإذا أول مرة تشوفوا قناتي شرفوني بالاشتراك. في البداية أنا عندي هنا قطع لحم تكون مقطعة بهذا الحجم تقريبا. ما أفضل إنه حجمها يكون أصغر، ولا أفضل إنه يكون كبير أكثر من كذا. وفي عندي هنا كمان قطع من الشحم. في مقلاة وعلى نار متوسطة راح أضيف مقدار ملعقة طعام من الشحم المصهور. أنا عندي هنا شحم مصهور من فترة ومحتفظة فيه بالثلاجة. راح أحط لكم طريقته في حرف الآي. وأضفت له بعد ما ذاب قطع الشحم، وراح أقلبها لحد ما تبدأ تذوب ويتغير لونها، بس بدون ما تتحمر أو تاخذ لون بني غامق ويتغير معانا طعم المادة الدهنية، وبالتالي تغير طعم الوصفة. بعدها راح أضيف البهارات الصحيحة، وراح أتركها لكم في صندوق الوصف مع بقية المقادير، ونقلب لمدة دقيقة إلى دقيقة ونصف لحد ما تظهر رائحتها. يعني ما نطول في التقليب حتى ما تحترق معانا البهارات الصغيرة، مثلا زي الكمون والكزبرة. بعدها مباشرة راح أضيف قطع اللحمة كلها دفعة واحدة، ونستمر في التقليب لحد ما تاخذ قطع اللحم صدمة من كل الجهات ويتغير لونها بهذا الشكل اللي تشوفوه، وتبدأ تنزل مويتها. لما تنزل قطع اللحم مويتها بهذا الشكل نستمر في التحريك أو التقليب بالأصح، ونغطي عليها لمدة 3 إلى 5 دقائق تقريبا. بعد مرور الوقت بنلاحظ إنه كل كمية المرق اللي نزلت من اللحمة تبخرت وبقيت معانا المادة الدهنية. نستمر في التقليب لمدة من 10 إلى 15 دقيقة. والتقليب هذا في المادة الدهنية هو السر اللي بيعطينا في النهاية النكهة المميزة للحم. في الوقت اللي تكون فيه اللحمة على النار راح أبدأ بتجهيز بقية المكونات. والمكون هذا الأول عندي هو البصل. راح أقطعه إلى جوانح رقيقة نوعا ما بهذا الشكل. ومهم جدا تنتبهوا إنه تقطيع البصل والثوم وأي مكونات تحتاج للتقطيع مثل الطماطم مثلا بتفرق كثير في نكهة الوصفة اللي انتوا تسووها. فالبصل مثلا مقطع جوانح بيفرق كثير عن لو أضفته مفروم. أنا أضفت البصل بعد ما قطعته مباشرة للحمة، وراح أقلبه لحد ما يذبل وياخد تشويحة خفيفة. في هذا الوقت اللي يكون فيه البصل مع اللحمة على النار راح أقطع بقية المكونات. أول مكون عندي هنا قشور البرتقال. استخدمت قشور نصف برتقالة تقريبا، وراح أقطعها إلى شرائح رفيعة بهذا الشكل. في نقطة حابة أنوه لها، وهي أنه إذا كان التقطيع بياخذ منكم وقت أطول فممكن تجهزوا كل هذه المكونات قبل ما تحطوا اللحمة على النار. المكون الثاني بعد قشور البرتقال هو الفلفل البارد، وأنا هنا استخدمت نصف حبة فلفلة كبيرة. إذا كان حجمها صغير ممكن تستخدموها كلها، ونقطعها بنفس الشكل اللي قطعنا فيه قشور البرتقال. وهذه نقطة مهمة، وهي التناغم في شكل تقطيع المكونات، لأن هذا بيلعب دور كبير في نكهة الوصفة النهائية. المكون الثالث والمهم جدا في هذه الوصفة وهو اللي بيعطيها الإحساس والمذاق الشتوي هو الفلفل الأحمر الحار. وأنا استخدمت هذا النوع من الفلفل، حرارته بتجي معتدلة، ولكن شلت منه البذور لأنه في بعض الأهل عندي ما يحبوا الأكل سبايسي كثير، وقطعته على حجمه بنفس تقطيع الفلفل البارد وقشور البرتقال.
راح أضيف كل المكونات الثلاثة دفعة واحدة إلى اللحمة في المقلاة، وراح أقلبهم لحد ما ياخذوا هما تشويحة خفيفة من 3 إلى 5 دقائق تقريبا. بعد ما تذبل معاي المكونات راح أضيف البهارات المطحونة والملح، وراح أتركها لكم مع بقية المكونات في صندوق الوصف، ونضيفها للمقلاة أو للحمة كلها دفعة واحدة. وممكن في هذه المرحلة تخفضوا النار لهادئة وتستمروا في التقليب. مدة التقليب ما راح تاخذ منكم وقت طويل، هي تقريبا من دقيقتين إلى 3 دقائق بالكثير. وفي هذه الأثناء راح نجهز المكون الأخير وهو الطماطم. أنا استخدمت هنا طماطم جاهزة مقشرة، ممكن تستخدموا البديل لها 4 حبات طماطم وتقطعوها لحصص. أنا هنا ما راح أفرمها، بس بمجرد ما أهرسها هرس خفيف بالملعقة وتكون جاهزة معايا للإضافة. أنا هنا أضفت الطماطم كلها دفعة واحدة، وراح أقلبها لحد ما تتوزع مع اللحمة في المقلاة وتتسبك وتتكرمل بشكل خفيف. في هذه المرحلة ممكن تشتغلوا على نار هادية، وممكن تعلوا النار شويتين وتقلبوا أو تستمروا في تقليب المكونات. وأنا هنا أضفت مقدار كوب واحد من الماء المغلي، وقلبت لتوزيعه مع بقية المكونات في المقلاة، وحتى ما يكون فيه أي أجزاء مثلا من البصل أو الفلفل أو الطماطم ملتصقة ومحترقة وتسبب لي مذاق غير مستساغ. وراح أغطي لمدة 5 دقائق تقريبا. الإضافة الأخيرة وهي اختيارية، اللي مو حابة يستغني عنها. أنا هنا عندي تقريبا 5 فصوص ثوم، فرمتهم وهرستهم مع شوية كزبرة مطحونة، وراح أضيف لهم للحمة في المقلاة وأقلب لحد ما تختلط مع بقية المكونات وتتوزع بشكل جيد حتى تتوزع نكهتها على الوصف ككل. تكنيك إضافة الثوم في هذه المرحلة من التكنيكات المفضلة بالنسبة لي في اللحم المسبك والإدامات خاصة، بيعطيها بصراحة نكهة لذيذة ومميزة أفضل من إضافته في البداية. قبل ما أغطي المقلاة راح أنظف جوانبها بواسطة السباتولا وأخفض النار وأتركها لمدة 5 دقائق، وبعدها حتكون وصفتنا جاهزة للتقديم. خيارات التقديم لهذه الوصفة عندكم كثيرة، ممكن تقدموها مع الرز الأبيض أو الرز الملون أو مع بطاطس بيوريه أو مع الخبز أو حتى مع متبل الباذنجان والكوسة. أعتذر عن تصوير لحظات التذوق معاكم، وأتمنى تكون هذه الوصفة أعجبتكم ونالت على استحسانكم، وأشوفكم في الفيديو القادم.